السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ يا رب تكونوا بخير وصحة وسلامة وعافية. رجعنا لكم بفيديو جديد. اليوم الفيديو راح نتكلم عنه. طبعا الفيديو هذا مهم جدا لكل شخص يريد يحمل تطبيقات عفوا صور أو موسيقى مجانية أو فيديوهات مجانية. راح نكمل وياكم وراح نشرح لكم من خلال هذا الفيديو إن شاء الله. إذا أول مرة تشوفنا اضغط زر الاشتراك ولا تبخل علينا، وفعل زر الجرس واللايك على فعل زر الجرس على الكل واللايك. ويلا نروح للشرح. شباب شي طبيعي، أول شي راح تدخل أنت على جوجل كروم وراح تكتب بالبحث ماكسيت بهاي الطريقة. شوف شباب، هذا الموقع هو اللي راح نحمل من عنده الفيديوهات او الصور المجانية. ولا تخاف، طبعا ما عليها اي حقوق طبع ونشر، راح يطلع لك فري. نضغط عليها ونشوف اول واحد بالبحث اللي هو هذا ماكسيت. نضغط عليه. راح تقرأ شباب انت وتشوف هنا يقول لك فري. هنا يقول لك يعني فيديوهات يعني مجانية وصور مجانية تحملها من هذا التطبيق. شوف هاي الصور كلها مجانية شباب. هاي الصور تقدر تضغط ضغطة واحدة مطولة وتنزل الصورة وتستخدمها، ماكو اي مشكلة بالموضوع. صور مجانية خالية من حقوق الطبع والنشر. من ضمن الخانات الأربعة تقدر تختار أي شيء أنت. هنا موسيقى وهنا فيديو وهنا فيديو. نشوف هنا يعني واحدة ورا واحدة بالسرعة حتى نفهمكم أكثر. خلينا نشوف هاي شنو. تقدر تكتب هنا بالبحث أي شيء تحبه وأي شيء تريده، هنا تكتب وراح يطلع لك الفيديو مثلا أي شيء أنت، وتضغط داونلود هنا مثلا وتقدر تنزل. ماكو اي مشكلة. نضغط على ذن الشرط الثلاثة اذا تتغير على ذن الشرط. نشوف تقدر تختار موسيقى منها. شوف شباب هنا يقول لك ميوزك، تنتظر حتى يحمل. هاي الموسيقى شباب، كل الموسيقى اي موسيقى. شوف شباب اي موسيقى تقدر تختارها وتحملها بدون حقوق طبع ونشر. هاي آلاف الموسيقى يعني تقدر. هاي الموسيقى آلاف مؤلفة الموسيقى تحملها بدون حقوق طبع ونشر، شيء طبيعي. وتضغط هنا على مودي أو شيء يقول لك تختار أي موسيقى. مثلا أنت هبي تختار موسيقى حزينة أو تختار موسيقى يعني هبي سعيد مودي أي شيء. خلينا نشوف. تضغط ضغطة واحدة على أي واحدة من ذني شباب وتقدر تنزل وتختار هنا أي موسيقى من ذني اللي تعجبك. بهاي الطريقة كل الموسيقى كلها هاي بدون حقوق طبع ونشر، تقدر تستخدمها على فيديوهاتك بكل سهولة بدون خوف وبدون أي شيء. طبيعي جدا. موسيقى راقية وحلوة بدون خوف. نضغط على فيديو ونشوف. تكتب هنا فيديو مثلا أي فيديو. هنا هو مخلي لك فيديوهات. هاي الفيديوهات بدون حقوق طبع ونشر. خلينا نضغط ونشوف هاي الفيديوهات. هنا منطيك. شوف شباب يقول لك هنا داونلود فري فيديو، يعني يقول لك تنزيل فيديو مجانا. نضغط عليها. خلينا نشوف. ونضغط هنا مرة ثانية ونضغط هنا على هذه داونلود. راح شي طبيعي ينزل الفيديو عندك بالاستوديو، ماكو اي مشكلة. بهاي الطريقة نوضح يعني. وقلنا هذا الفيديو منا تضغط على اي شي هنا. خلينا نشوف هذا الفيديو يشتغل او ما يشتغل. الفيديو بعد هذا الفيديو جاي ينزل شباب حتى يحمل. هاي كلها صور مجانية. خلينا نشوف بعد وياكم نيو جديد يعني شكو هنا. وكل صور خطوة بخطوة. هاي الصور مجانية ما بيها اي حقوق طبع ونشر. نضغط على هاي الثالثة نشوف شنو. تقدر تكتب بالبحث مثلا
خلينا نشوف صور هنا. نرجع مرة ثانية، آسف إذا أتأخر عليكم أني. نقطة هنا بهذه الصور يعني. فنكتب هنا صور مثلا طبيعية. خلينا نشوف يطلع هنا عندنا بالبحث أو لا. لا ما طلع عندنا هنا بالبحث. نكتب هنا، وتقدر تكتب أي شيء أنت بالبحث اللي تحبه وراح يطلع عندك بكل سهولة. هو هذا التطبيق شباب سهل كلش يعني، مفهوم وما بي أي مشكلة أنا أشوفه. نكتب هنا، خلينا نشوف ونجرب. كلها صور مجانية وفيديوهات قلنا مجانية، وموسيقى مجانية بدون حقوق طبع ونشر. تقدر تستخدمها على أي مكان عندك، سواء الفيديوهات على اليوتيوب أو غير مكان أو شيء. التطبيق هذا اللي هو اسمه ماكسيت شباب. اتصور وصلنا لنهاية الفيديو، واذا عجبك الفيديو اضغط زر الاشتراك لا تنسانا، واللايك وتفعيل الجرس على الكل حتى يوصلك كل جديد. مع السلامة، فيديو جديد.